ما قد ما تصايب العشاء، ولكن انا ما نقدرش نعس بلا عشاء. فانا صايبت ماكتي ديالي، ماشي غير ديالي، غير نذوقهم ماشي مشكل، ولكن معلكه ما عندي ما نعاود لكم. اجيو تشوفوا معايا الوصفه. غنهزو الطنجره عامرة بالماء، نزيدو عليها شوية د الملحه، غادي نديرو ليها les pâtes ونخليوها. كناخد المقله، كنديرو ليها الزبدة حتى كتذوب وصافي، كنزيدو عليها الطحين وكنخلطوها، كنزيدو عليها شوية د الحليب وكنخلطوها، وعاوتاني كنزيدو عليها الحليب وكنخلطوها. بالنسبة للعطريه، انا ما عارفاش سميتهم، ولكن ماما غادي تكتب لكم في les commentaires. كنخلطوا عطريه ومورا كنزيدو الفرماج محكوك. ها شوفوا هذه معلكه، انا باغا نزيد ليها الفرماج باش تجي تعلك. لذيذه، ضروري خصني ندوقها. دابا نزيدو les pâtes، نخلطو مزيان مزيان مزيان. دابا غادي نديروها في ال moule، غادي نرشو عليها الفرماج وغادي ندخلوها في الفران. عرفتي لذيذة بزاف، معلكه، وما بقى لي نقول لكم بصحة وراحه.